اهلا وسهلا ومرحبا بكم. لقاء رياضي جديد على شدا اف ام 3:30 حتى 5 هو الموعد ديال برنامج البطوله في صيغته ما بعد الرمضاني. كابتن فخر الدين اهلا وسهلا. كابتن منير تحيه ليك وتحيه لجميع الصديقين والصديقات. مشيتي فيها كابتن. انا كنت كنتعجب للصديقين والصديقات ولينا في كابتن. ومالك ما تستاهلش عليك بالله فين بانت لك انت كابتينيت هنا. لا كاينه وهي غير مجرد كتقول كابتن ما شتيهم ليا كلشي كباتين. الكباتين ما كتفرج فيهم هذوك، انا حضرت خدمت معاهم انا كلشي ما كاينش اللي كيوصل تما كابتن. وما كيدخلش هذا في مرك يقول لك تحيه عليك وتحيه للكباتن. كابتن ماجد، كابتن سكارليت، تفرجت في سكارليت. تحيه للكباتن. تحيه للكابتن فخر الدين. كلشي بخير اخويا، الصحه لاباس الحمد لله. اليوم عندنا واحد الموضوع، مجموعه ديال المحاور اللي غادي نمشيو معاهم. بطبيعه الحال المستمعين ديالنا الكرام كنوجد التحيه والترحاب بكم ومرحبا اليوم بابداء الراي عبر المكالمات ديالكم والاراء ديالكم على الارقام 0522 36 10 36 0522 36 05 36. قبل ما ندخلوا للمحاور ديالنا بطبيعه الحال غنبداو بداك الجدل ديال المباراه ديال الكوكب واتحاد الخميسات، الجدل اللي متواصل ولكن على ما يبدو انه اللي عطى الله عطاه واللي غيكون يعني كل المؤشرات تؤكد ان المباراه غتلعب اليوم في العشيه، ولكن حنا ما فيها باس غنرجعوا وما غاديش اعاده المباراه. تكلموا على الناس البارح، تكلموا على الناس. حنا غنديروا قانون. بغينا منير غير شويه ديال التكافؤ. حنا غنهضروها بالقانون. التكافؤ حنا بغينا حتى التكافؤ يكون. اودينا شوف من غير القانون، الا شي نهار عطيتي شي حد سامحتي ليه سامح الاخرين. سامح الاخرين كاع اللي غيجي موراه. عاقبتي هذاك اللي عاقبتي نهار الاول، داك اللي غادي يجي موراه خصو يتعاقب. معليناش حنا هادشي غادي نذكروا فيه ان شاء الله. غنرجعوا لبطوله القسم الثاني بطبيعه الحال والنتائج والترتيب ديال الدوره اللي دازت، اضافه للقراءه ديال بعض المنحنيات ديال بعض الفراقي. ما غاديش نفوتوا كذلك المباريات اللي غتلعب اليوم ديال بطوله القسم الاول، المباريات المقدمه ديال الدوره 18، الدفاع الجديد ديال المغرب التطواني وكذلك الوداد ولوسيس اولمبيك اسفي. اضافه شحال هذه ما تكلمنا على المنتخبات الوطنيه المغربيه لكره القدم، اليوم سنفتح نافذه على المنتخبات واخر المستجدات من خلال بعض العمليات اللي دارت هذا الاسبوع الماضي. قبل ما ندخلوا للمغرب نهضروا على المغرب، نقطعوا البحر ديك الجهه. شوفوا اخر الاوضاع اللي كاينه في اسبانيا وفرنسا، اخر البطولات اللي ما تحسماتش. اسبانيا منير الا تبعتي معايا المباراه الاخيره ديال اتلتيكو مع ذكرني بالفريق اللي خلق مشكل اوساسونا. خاطش اخويا انا اللي شاد هو انا عيني على السبت الجاي. اوساسونا لا خص تشوف الماتش كيفاش داز، راه كانت لاتليتيك دقيقه 80 خاسره ب1-0. واش كتشوف القوه وكتشوف هذا يمكن غيكون تشجيع من طرف احدى الفريقين، هذا الشيء عندهم عادي. يعني كيقول لك بغيتي تشجع با بروبليم، ولكن باش تخربق ما يمكنش. وكنقول لك انا اللي مطالب به هو التشجيع ما كاينش مشكل. تخربق ما دير، الا خربقتي غادي تعاقب. فانا كنظن بانه كنشوف الريال مع بيلباو، كنشوف البارسا منير. انا مع كنت كنتكلم قلت لكم كانوا هاد 4 الماتشات 4 فراقي في هذه البطوله. ماتش على التلفزيون الدقيقه 15 2 هنا 3 هنا، كل مره تسمع نتصلوا بهذا 2 اتصلوا هنا 13 وهي غاديه. ما كاينش فهمتي اش بنقول لك؟ 13 غاديه ما كاينش. ولا كان شي جول افيراج، انا ما وقعتش هذه، انا وقعت واحد الوقيته في دوزيام ديفيزيون. خصك الا كان تقول جول افيراج كاين شي فرق يربحوا ب7 و8 راه ما كتبقاوش عاقلين. لا مرة داكشي اللي داز هنا عقلت ويلي يا منير عاقل على شي حاجه حديت ولا حرج. ما عليناش. انا كنقول لك شوف تشيلسي، تشوف السيتي حتى اخر لحظه، تشوف البايرن، تشوف دابا فرنسا مؤخرا ملعوبه ما بين باريس سان جيرمان ما بين ليل وباريس سان جيرمان وموناكو. لا ولكن انا كنقول لك يعني كيفاش الامور كيفاش غاديه لحد الساعه باقي ما كاينش بطل. هذا هو التشويق، عنصر التشويق اللي كان. انا غير نبقى في اسبانيا. هذاك العام عاوتاني تمتعنا حنا في البطوله المغربيه غير ما بين الوداد والرجاء وبركان. الوداد والرجاء نهضرت بركان كان حظوظه ضئيله في الدوره الاخرى، ولكن في الاخر بركان الهزيمه ديال لا شوف انا عجبتني الواقعيه. كيفاش كيف كنصفق على الاسبان. نصفق على المغرب. علاش نصفق عليه؟ لان ملي شفنا الزمامره مشات وخلقات مشكل في مباراه اللي كان كلشي كيقولوا راه داك الماتش اعتبرها مربوحه. انا عزيز عليا بحال هكا، عزيز عليا بحال هاد الماتشات. انا غير سؤال على الاسبان. باقا دابا ملعوبه بين الاتليتيكو والريال. نهار السبت غيكون الحسم مع الخمسه. شكون اللي ضيع عاوتاني
الماتش اللي كان داز ديال الاتليتيك هو اللي كان ضيع على شحال هذه ما شفتيش البارسا خارج السباق في ما عمرها، ولكن كانت الدوره الاخرى ما كاين مشكل. على حساب الديبار ديال ريال مدريد يا با بروبليم، ما جاتني عاديه. ديبار ديالهم بجوج كيفاش انطلقوا الانطلاقات بجوج ديالهم كانوا كارثيين. فنهار السبت كاين الريال مع فياريال وفالادوليد غتستقبل اتلتيكو مدريد. فالادوليد مع جواد اليميق. دابا المشكله هي كيقول لك هو بعض الصحف معتبرينه ماتش سهل، لكن ما كنظنش منير ما كاينش هناك السهل. وفرنسا الحسم غيكون نهار الاحد مع 8. كاين المركز الاول فيه ليل 80 نقطه، المركز الثاني البي اس جي 79، والمركز الثالث موناكو 77. بينه وبين 80 نسحب لي 80 79 77. بريست غتستقبل بي اس جي، الفرق كلهم خارجين. اونجي غتستقبل ليل، واللونس غتستقبل موناكو. باريس سان جيرمان تربح. انا ذاك النهار شفت مؤخرا راه باش تربح خص الاخرى تخسر. وراه المشكله هي ذاك النهار انا كنتفرج يلاه بداو واحد ديفونسور من هذوك بحال هذا خلاه يلوحها، عطاها لبابي قال لك واش تعرف ماركي هذيك، عطاها ليه ماركا في الوقت اللي الاتليتيكو والريال بيناتهم جوج ديال النقاط. الاتليتيكو 83 والريال 1. ويمكن منير اخر الاخبار يمكن ديشون غادي يعيط على بنزيما. كريم بنزيما هو اللي كتجي لا سيليكسيون غادي تكون شي حاجه اللي انا كنظن بانه انصر اخاك ولو مظلوم. اللي دار وصل ديشون على انه ما عندوش شكل، ما عندوش بحال بنزيما حاليا في ليكيب ناسيونال. ما يكذبش علينا مالغري داكشي اللي وقع وكل شيء والقرارات ديالو، ولكن بنزيما شي حاجه اللي خصها تكون تما فيها. ولكن لورو غادي توريك عاوتاني لا وقع مشكل مع فالبوينا وداكشي اللي كان وقع ديرنييرمون، ولكن سا نوبيش با المكانه ديال بنزيما كانت خصها تكون تما. واحد السيد كيلعب فار مع ريال مدريد، هو البيتور كيدير لي زاسيس كيدير المكانه ديالو كاينه. مع شوف مع احتراماتنا الاختيارات ديال احتراماتنا منير ديما كنخليو المدرب دائما الاختيارات تناقش بها. لا ديما هذيك ما فيهاش. هو ديالنا ثاني جايين واحد جوج ماتشات ونشوفوا الاختيارات ثاني كيفاش. واخا يلاه صافي البرنامج ديالنا فيه ساعه ونص الله يرحم والديك ومنين ندخل ليه مرحبا. الجدل ديال المباراه الكوكب المراكشي واتحاد الخميسات انا كيجيني هي تفضل السلامه راه بان هذاك اش كيقولوا ليه داك ديال الدروه سميتو يونس. اين ما نسولوا عليه مسكين راه بان. هو اتلتيكو مدريد بطل ما فيهاش شك. قال لك هو ما كيدويش على هذيك. انا صفتي على قضيه المسلك مسكين الحكم قال لي واقيلا خصو مسكين الدم. فاحنا ما في الرباط واقيلا في الرباط هو اللي قدر في سبيل الله. هذا نداء وديجا راه العدد ديال الزملاء درنا البارطاج ديال ابسط الامور ديال هاد ابسط الامور. والله يجيب الشفاء اللي يقدر يدير شي خير منير يديروا والله العظيم اللي يديروا يمينا بالله. راه نقول لك واحد القضيه ديما تنقولها حنا عافيه الله والله لا في الله. لا احنا ولا المواطنين اللي كيستمعوا لينا ولا كل شيء اللي يقدر يدير شي حاجه مزيانه. فوالا راه اللي كيتحب راسو غادي يخلد فيها وباغي يدير هذا كيعيف راسو منير. والو الجدل ديال مباراه الكوكب الله يجيب ليه الشفاء. الكوكب المراكشي اتحاد الخميسات البارح باش نكونوا حتى حنا واضحين في المواقف ديالنا. ماشي حنا كنهضروا على الكوكب ككوكب واتحاد الخميسات كخميسات. راه لو كان مقلوبه كان اتحاد الخميسات هو اللي عنده المشكل مع الكوكب المراكشي والكوكب هو اللي ما جابش المسائل غنهضروا نفس المشكل. كنهضروا على فريق مستقبل وفريق اخر حسب الدوريه ديال الجامعه واللي قريناها كلها البارح واللي كانت من توقيع السي فوزي القجع رئيس الجامعه واللي القرارات ديالها كتكون ملزمه. ففريق ما جابش لا تيست. البلاغ ديال العصبه البارح واللي فاش خرجنا من هنا البارح عاد صدر البلاغ قال لك اسيدي انه نظرا لعده معطيات تمت الاعاده ديال المباراه. هذه المعطيات من بينها وبعد الاطلاع على النتائج ديال الفحوص ديال التحاليل تبين. وقال لك اسيدي بانه راه التحاليل دارت ولكن نظرا الريزولتا ما خرجتش لان المختبر تعطل. جاتك انت طبيعيه هذيك؟ هو انا قلتها لك قبل ما تقولها لي. لا جاتك طبيعيه. انا عطيتك دابا ملي كنقول لك عطيتك انا الخبر هو هذا اللي غادي باش نغلبك انا بهادي بالمختبر صافي. يعني انت ما كنتيش عارف بلي راه عندك ماتش فوالا ما كنتيش عارف بلي راه الخميس هو العيد وما كنتيش عارف بلي راه ودي واخا نفوتوا حنا كاع هاد فريق الكوكب المراكشي من بعد صدور ديال البلاغ دار حتى واحد البلاغ فيه رساله استنكاريه مبعوثه للجامعه الملكيه المغربيه لكره القدم ونستنكر وكذا وكذا. نستنكر هذه البرمجه هذه ونجد انفسنا مضطرين اننا ما غنلعبوش المباراه ديال المعاده هذه ولا الاولى. المعاده ما باغيش يلعبوها. ما باغي البارح هادشي البارح انت باغي تعاود هي اليوم برمجه اليوم مع السبعه ولا ما مشاوش غادي يمشيو. اخر المعطيات انهم غيمشيو. هو قال لك لا ما غاديش نمشيو. وكلام الليل يبحوه النهار. كنقول لك انا غير بلاغ قداشنا هو فيه كذا كذا كذا. فريق الكوكب المراكشي الا بغيتي فعلا انك نمشيو مع القانون
الا بغيتي انك تطعن في لا تيست ديك الساعه كيولي شغل المحكمه، ما كيبقاش شغل الرياضه، انك غتطعن بلي راه هذوك لي تيست اللي جابوا اما ماشي هما ولا مزورين ولا. حنا غير باش نكونوا واضحين حتى حنا مع المستمعين ديالنا الكرام، فاش كنهضروا على هذا الموضوع كنهضروا على الراي ديالنا كنخليوه بلاتي هو الاول، كتعطي بعدا في الاول المعلومه اللي كانت عندنا البارح واللي قدمناها هي الدوريه ديال الجامعه، راه ماشي ما جبتها لا انا لا فخر الدين، دوريه صيفطاتها الجامعه لكل الانديه ومن توقيع رئيس الجامعه، بمعنى ها اللي غادي يكون في المنافسات، ها اللي غيكون. قرينا هذا الشيء حرفيا بعلاته بهذاك القانون اللي فيه اللي فضفاض واللي بالمواد ديالو 10. ملي كنهضروا على خبر انه مباراه غادي تلعب وان فريق اتحاد الخميسات ما جابش لي تيست، هذا خبر ما جبتو لا انا لا فخر الدين، خبر ديال فريق نسى لي تيست ولا ما جابهمش ولا ما دارهمش ولا شغلو هذاك. ولكن ملي كنجيو نعطيو الراي كنقولوا اشنو بان لينا حنايا. فخر الدين هو كمدرب، كلاعب سابق، كولد التيران، كولد الكره، سيدلي بدلوي غيعطي راي. انا غير كمتتبع وسط مني الاوراق وكنشوف حتى انا سادلي برايي، والراي اللي عطيت هو انه كنت اتمنى ان فريق اتحاد الخميسات والرئيس ديالو حسن الفيلالي يكون هو القدوه ديال تطبيق القانون. انا كنت كنتمنى السي حسن الفيلالي بغض النظر ان المختبر ولا لي تيست خرجوا ولا ما خرجوش، نوض انا الاول شوف اسيدي غلطنا غنخسروا الماتش صافي باش القانون يتطبق. كيفاش كنا غادي نعيشوا كره القدم من بعد؟ ما كان حتى شي واحد غادي يتجرأ على شي حاجه سميتها الخواطر ولا شي حاجه سميتها خرق القانون ولا شي حاجه ديال شي حاجه نطلب شي حاجه فوق القانون. ولهذا من بعد ما شفنا ذاك البلاغ البارح ديال العصبه، فالابواب الان اصبحت مشرعه ديال اي واحد بغى يدير شي حاجه ما عليك الا تطلب شويه وتغوت هكا لهاد الجي ودير شويه ديال الضغط وصافي غادي تقضي الغرض. ما كناش امام التمرين البارح واحد اكزيرسيس ديال القانون كنا نقدروا. انا ذاك النهار فاش ديك النهار اللي دارت جامعه اجتماع وشفنا عدد كبير من المسائل استبشرنا خير، وماشي غير حنا حتى الناس اللي هما كيتبعوا معنا الرياضه المغربيه باغيين يشوفوا يعني الرياضه توصل لواحد النضج وواحد الثقافه تكون عاليه وتكون واحد الاحترام متبادل وكي قلت لك التكافؤ الفرص ويكون كل شيء باش حتى واحد ما يبقى. ولكن طون كو غادي نبقاو نخرجوا كي قلتي انت اشاك فوا نلقاو تخريجه ما عمرنا ما غنساليو، لان هاد القضيه اللي وقعت دابا سوا سيرو سيرتان غتوقع ثاني. تسنى شي فريق ما غاديش يكون عنده لي كاباسيتي وراك انت عارف بغى يخبي ماتش والله ولا باغي يدير شي حاجه غادي يلقى شي تخريجه وغادي سميتو، وديك الساعه ما عندكش حق تمسو. سهله بالقانون ديالو حتى هو حتى دي قضيه التيست ما كاين حتى شي مشكل، غادي نصيفطك وغادي ندير لا تيست ونقول المختبر عافاك ما تخرجوش اليوم ما يمشيش يجيبهم هو كاع ما يمشيش يجيبهم. هذا هو اللي ما بغيناش، هادشي اللي ما بغيناش. هاد القضيه هي اللي ما بغيناهاش تكون، لانه دابا خسر بعض القضيه هادو سون دي ماتش غوتور، وحتى يعني بعض الانديه فهي متضرره وكتسنى لي ريزولتا ديال لي زوتر زيكيب. وي وهنا لنفرض دابا درتي انت انسو الماتش وغتعاودوا وغدا دير 3 الماتشات هذيك الفرقه دير 3 ديال الرومبورت وتريح مع راسها حتى لواحد الوقيته بالزمن خصها تربحهم وتعرف سميتو. هذا هو المشكل. المشكله دابا في اي واقعه وقعت من بعد كل شيء غيبدا يستند لهادي. غادي يقول لك هذاك النهار شوف هو في اي حاجه منير بحال دابا غلطات حكيميه في الفار كيمشيو لها كاع كيقول لك دارت هذه وما دارت في هذا الماتش وكتمشي وانت غادي اي حاجه كتمشي كتستند عليها كناخذوها حنا وهي اللي كنخدموا بها، وهادشي اللي ما بغيناش حنا. انا كنت كنتمنى البارح كان تمرين فين نبينوا فيه بلي راه فعلا حنا غاديين في تطبيق القانون، غاديين في انه نمشيو مع المسائل اللي كتحط في الاول العام قبل المنافسه. يعني هو مع العلم منير خاصك تقول واحد القضيه، حنا لا نتكلم لا على الكوكاب ولا على الخميسات ولا حنا كنتكلموا على اكس على فريق اكس وايكغيك. اكس وايكغيك صافي اللي كاين جوج ديال الفراقي كما كان. انت نذكرك بهذوك العبارات اللي جاوا في البلاغ ديال العصبه، قال لك بعد الاطلاع على الوثائق المقدمه من طرف اتحاد الزموري للخميسات والتي تؤكد خلو جميع عناصر البعثه الرياضيه من حالات الاصابه. مزيان والله هادشي اللي بغينا ان كل لعابه يكونوا في صحه جيده. بعد التاكد من تاريخ اجراء التحاليل المتعلقه بالمسحه الطبيه التي تمت يوم الجمعه 14 ماي اي 48 ساعه قبل تاريخ المباراه. مزيان. التاخير المسجل في الحصول على نتائج المسحه الطبيه قبل موعد انطلاق المباراه لتزامن موعدها مع ايام الاجازه بالنسبه لمختبر التحليلات وذلك بمناسبه عيد الفطر. وعيد الفطر كان الخميس. والنهار الثاني كاع نقولوا دونك الا النهار الثاني اللي مورا عيد الفطر امتى داروا التحاليل؟ داروا الجمعه. وراه قال لك داروا التحاليل الجمعه. كيفاش غادي يكون المختبر محلول الجمعه وساد السبت؟ ما يمكنش، على الاقل السبت الصباح. يعني ملي غتكونوا دايرين اختبارات الجمعه راه عارفين بلي راه السبت ما كاينش. فوالا ولا يكون السبت الصباح محلول.
الله يرحم الوالدين الله يجازيكم بخير. لا وراه حيت راهم دخلونا لهذا الشيء. جو سي ولكن حنا كنقراو هذا الشيء. غير اللي بغى يدير شي حاجه في هذا الاطار فليحترموا ذكاء المتتبع شويه من ولا نعترفوا خطا. انا كفريق اخطات انه ما جبتش لي تيست صافي فوالا نتحمل المسؤوليه ديالي وغادي نبان بطل لانه انا عضو جامعي واسير ونضير وكذا وكذا وكذا. فهذه غير فتحنا قوس وسديناه. ما عندنا غرض لا بالكوكب المراكشي ولا باتحاد الخميسات كو لو ميور غان، ولكن عندنا غرض بالقانون وعندنا غرض بهذا الشيء اللي غيوقع من بعد. وبه وجب الاعلام. تحيه المشاهدين على صفحه الفيسبوك. رشيد الودادي قال لك فخر الدين ما هو تعليقك حول استبعاد حيمود من لائحه اليوم والمناداه على نفس الاسماء التي لم تقدم اي اضافه؟ تسنى نهضروا ان شاء الله نهضروا على المباراه ديال الوداد. نهضروا على الوداد مع السي عبد العبدو تحيه ليك والسي فخر الدين من قلب كارتي كوبا. الله يبارك فيك الدري. تحيه لحسن مرزاق. حسن مرزاق شوف انا فيما كنشوف حسن مرزاق قرا لي اش كيقول حسن مرزاق. قال لك سيدي المختبر الفار امور جديده تنضاف الى القانون 3009 الشركه الرياضيه المساهمين الحجر المباشر بالفندق انها الكره المملوءه بالريح والرياح وتاتي بما لا تشتهي بعض الفرق. بما لا تشتهي هي هذيك الانفس. الله يجازيك بخير. غير هو السي حسن مرزاق انا متفق معك في هذا الشيء اللي قلتي. يمكن المختبر الفار امور جديده ولكن هاد لي تيست وكورونا استأنسنا بها في نهايه الموسم الماضي. فوالا مشينا معاه وكانت دوريه ديال قبل انطلاق المنافسات ديال هذا العام. مشى داكشي مزيان ومشى ان شاء الله الا مشى. ولكن دابا مشى انتظر 24 يوم على انطلاق كاس اوروبا. الله يحفظك السي حسن. حيمود صافي مشى غبروه المود كاع اللاعبين داروا كثر وعطاوهم غرامه ماليه الا هو العجب السياسيين ما عرفتش واش نقول لك. ما هذه غتكون يوسف الغافري الشباب الرياضي السالمي المظلوم اعلاميا. لا شباب السوالم الرياضي. شباب السوالم. محمد اوشن مرحبا سي منير السي فخر الدين تحياتي لكم من تامري عاصمه الموز. الله يبارك فيك. سي منير ذاك التعيين ديال وديع الجري في اللجنه الطبيه بان لي شي حاجه حذاري من التحاليل. لا هو اللجنه الطبيه لانه دكتور وديع الجري داك الشيء علاش بحال التعيين ديال في سي فوزي القجاع كرجل ديال الماليه وهذا في اللجنه الماليه ديال الكاف. فخر الدين ما تعليقك؟ حيمود صافي مشيتي فيها عاوتاني يمكن حيمود. تحيه للسي فخر الدين بغيت نعطيك هديه عباره عن هاتف. الله يحفظك السي يونس النوري بيناتكم هو غيعطيك كاع مرحبا بغيت نعطيك هديه. تحيه من الحدود المغربيه لفخر الدين انس الودادي. الله يبارك فيك. وكاين الحدود المغربيه فين مع الجزائر مع موريتانيا البحر الفوق فين كاين التراخي. سي يوسف الفجار التراخي فين؟ سي عمر الوالي الله يرحم سي مصطفى توزير الله يرحمه. مسكين. سي منير شنو تعليقك على ثنائيه التعاطي مع دخول فرق جنوب افريقيا للمغرب؟ ما كايناش ثنائيه التعاطي السي فريد. زعما كيفاش تم السماح لاورلاندو بايرتس تدخل وما تمش السماح لكايزر تشيف؟ اولا لا جيت نجاوبك انايا يمكن ديك الوقيته ديال لا بانديمي من غير ديك الوقيته بعد القرار ماشي قرار ديال القرار الفوق هي ملي كتوصل شي حاجه عندها علاقه بالدوله كتكون جهات كبيره منير الداخليه وزاره الصحه وزاره الخارجيه. منير الفاريون يلاه بدا ملي غنجيو نعطيو الراي غتقول يمكن راه هذيك الفتره ماشي هي هذه الفتره صفري هادشي اللي غادي نقدروا نقولوا. فوالا حيت دابا كاين واحد القضيه كاين شويه ديال كاين الامور غاديه في الاتجاه الصحيح. اما خويا باش نجي نقول لك داك الشيء اللي غادي يبغيو شي بعضين يسمعوا لا راه محاباه ولا ان الدوله ضد الوداد راه تكتبات هذه ماشي مات الدوله ضد الوداد عدم السماح للفريق. شوف هذاك الشيء اللي كنا قلنا هذا الشيء مع القرارات ديال الدوله اللي فوق منا حنا فوق منك وفوق من كل شيء. تحيه لفخر الدين من ميكي ماك. شنو هي ميكي ماك؟ مدينه هذه حمزه معزاوي والله ما عرفتش. شرح لنا السي حمزه معزاوي الله يحفظك. معزاوي انا كنعرفوا واحد السيد كان صديق ديالنا ما عرفتوش كيجي ولا لا. حمزه معزاوي. القوانين قال لك توضع في المغرب تحت تصرف البعض لخدمه البعض. زياد الودادي راه هادشي اللي ما بغيناش. قوانين كاينه الساعه سي زياد ولكن لا يجب ان يستغلها البعض لان حتى البارح حيت الا مشيتي بديتي حليتي هذا الباب مشيتي فيها. والمشكله حتى الناس ديال الكوكب والجمهور الكوكب يستدلون بالواقعه ديال مولوديه مراكش مع شباب هواره حتى هما راه نفس تحيه من الحسيمه الله يحفظك السي عبد السلام بوعلي.
ما تعليقكم على ما قاله عبد الرحيم الوزاني؟ يونس هديلي ما شفتش اخويا شنو قال عبد الرحيم الوزاني، الا ممكن تفيدنا شنو قال السي يونس هديلي. سي منير واش مازال ما درتوش؟ مازال ان شاء الله بدايه من 3:30 بحول الله. مرحبا 4:30 من 4:30 بحول الله. كاع بغيتي راه البارح غلطت، راه بغيت نقول الساعه 4 قلت الثالثه. لا مازال ما زدت ساعه انا 4. محمد العالمي اش لو وقع هذا الشيء في الدوره 30 وكان الفريق سينزل سيكون خيبه 30. لا خيبه غير قبل لا 27 هي دابا راه عندها تاثير ماشي عاد كما قلتي. الى ريزون. السلام عليكم. الشفافيه سي محمد نور الله يحفظك اخويا. الله يخير خويا بارك الله فيك. سي موروكينو ايمن قال لك قانون راه في المانيا سي منير، اما كاين في كل شيء فيها غير قانون. كاين شوف منير شي القانون كاين في كل شيء. راه حتى هنا كاين في الوراق. لا كاين اسمح لي كيطبق منير ما كاينش مزاح. عبدو تيم هاور قال لك هنا دور الصحافه، ولكن للاسف الصحافه كدير الخواطر. اش من خواطر درنا خويا؟ حنا قرينا داك الشيء اللي سور بابي. ما كيهضرش دابا هو ملي كيهضر خليه. انا غير انت ما كديرش خواطر. انا تقول انت ملي دير الخاطر انت. خويا منير سولينا فخر الدين رشحي واش الكرتي ممنوع يسجل في العصبه براسو؟ ممنوع على هذا السؤال البارح. قرار هذا خرج. شوف الفرق ديالنا يركزوا في لي ماتش روتور، ندوزوا للدومي فينال وديك الساعه المدبر حكيم. هذاك الشيء اللي كاين. الظاهره رونالدو مالك نادي فالادوليد يقدم مكافاه 150,000 دولار لكل لاعب في حاله فوزه من اتلتيكو مدريد لضمان البقاء. سيدي الله يجازيه بخير. سي منير كي جاتك خريب كاع العام حتى الاخر العام ونذكروا مزيان، لان خريب كاع كيف ما بغات تجيك مزيان. لا ما الهدف خصو هو الصعود. الهدف شوف راه داك الشيء اللي عازمين عليه هو الصعود، راه مصيبينه. على أي غادي نتكلموا مازال على بطولة القسم الثاني. النتائج والترتيب تكلمنا عليهم البارح، ولكن كاين بعض الظواهر مرة أخرى في كل دورة كنحاولوا أننا نتكلموا على إضافة إلى برنامج الدورة القادمة. ولكن واش ما بان لك ملاحظة قبل ما ندخلوا نهضروا في التفاصيل؟ ما بانش لك أن الكوكبة ديال المقدمة غادي كتفرتت دابا شوية؟ يعني ملي كتشوفها انت هضرت معك ملي كنت كتكرر الانتصارات خارج الميدان هما اللي تاكدوا لك واش الفريق غادي الله يرضي عليك ولا ما غاديش. اما الا كنتي غتخرج خارج الميدان تنهزم ولا دير تعادل وتدخل تقدر تنتصر، هنا باقي ما شديتيش الطريق. بالنسبه لي بالنسبه اولمبيك خريبكا راه غادي، وحتى اولمبيك خريبكا ما غاديش يفاجئني. احنا نهار اللي وقع لي هذاك المشكل راه خريبكا كلها شتيها المشاكل اللي وقعت تما والصداعات واجتماعات ونداءات. واحد راه النزول بيان سور، حتى واحد ما كان كيتوغل لنا فرقه ما كتوفر على جميع الامكانيات باش تبقى في اون بريمير ديفيزيون. ولكن دابا الان لحد الساعه راه ما غاديين في الاتجاه الصحيح. هذه راه مفروضه. انا كيبان لي انه مخطط ديال فريق اولمبيك خريبكا، لانهم وكنا قلنا الا تعطلوا منير، الا الفريق اللي كيتعطل ما كيرجعش في السنه ديالو كيفوندي كيتعطى، كتولي عندك منافسه مع بعض الفروق وبعض الانديه اخرى اللي جايه وباغا الصعود، ولا اللي نزلات وتا هي وقع لها مشاكل وبغات ترجع. انا كنضرب انه اولمبيك خريبكا والمكتب المسير ديالو فكر مزيان، فكر انه حاول يبقى متشبت بالمكانه ديالو وباغي يرجع للقسم الوطني الاول. ثم كتبدا اولمبيك تشيرا اللي هضرنا على ذاك النهار، سمعت شي مداخله ديرنييرمون على هذه القضيه هذه ديال الفريق. ولكن كيبان لي بانه لأن السنة الماضية كان قاب قوسين على أنه يطلع يحقق الصعود، كان منافس مع المغرب فاسي وشباب محمدية. اليوم كان كيبان لي بانه هذه المناسبه ديالو، ولكن كان نتكلموا ان شاء الله فيما بعد. حتى البدايه كان دارها مزيانه، ولكن خسر بزاف ديال النقاط في المباريات الاخيره. دائما في الاستماع على برنامج البطوله على الشهاده FM. تحيه لكم مستمعينا الكرام ومرحبا بالمكالمات ديالكم انطلاقا من 4:30 05 22 36 10 36 05 22 36 05 36. قبل ما نتكلموا على مباريات القسم الاول المقدمه واللي غتلعب هذا اليوم، غندخلوا لمنافسات القسم الثاني. تكلمنا على النتائج والترتيب يوم امس. اكيد مجموعه ديال المتغيرات والكوكبه ديال المقدمه اللي بدات كتبتعد من خلال جوج ديال الفرق اللي هما فريق شباب السوالم وفريق اولمبيك خريبكا، اللي بداو كيبعدوا على فريق على باقي الفرق شباب السوالم واولمبيك خريبكا، وموراهم ستاد المغربي، الوداد الفاسي واولمبيك تشيرا. فخر الدين وقفنا عند فريق اولمبيك تشيرا، دار واحد ديماراج مزيان هذا العام، بين على النوايا ديالو بحكم انه السنه الماضيه كان اخر الفرق اللي كانت بينات على واحد الوجه اللي كان. شوف في اي بطوله لا في دوزيام ديفيزيون القسم الاول الهوات اللي كان الفروق خص يكون عندها ذاك النفس الطويل.
يعني الانطلاقه كيف كتنطلق منير يمكن كتكون عندك شي عطره في ظروف اللي هي كتكون باينه ابري خصك تكون موجود. واش نفس طويل ولا الضغط؟ لا النفس طويل منير، حيت النفس طويل، النفس ملي كنقول لك النفس طويل كيجي مع الضغط، حيت انت في الوقت اللي كتدخل تلعب بهذه المنافسات لاعب على القسم الوطني باش تمشي للقسم الوطني الاول، كتسناك بزاف ديال الامور. انا بزاف ديال المدربين دابا اللي هما ماسكين هاد الانديه هادي لاعبين اللي سبق لهم مارسوا في كره القدم وفي البطوله وتعرفوا مدى الضغط ديال هذه المباريات وكيفاش كيكون الصعود. بالنسبه لي اللاعبين لا ميم شوز. انا قصدت الضغط ديال اولمبيك تشيرا العام اللي فات كان كيف ما كان الحال هو بقى مورا الماس وشباب محمديه. تقول بان اولمبيك تشيرا ذاك العام كان جاي بحالو بحال السوالم، جاي الا طلع ما طلعش راه جوستومون داك الشيء. هذا العام العينين عليه ماشي العينين عليه، هو يمكن اجتماع ديال المكتب مع المدرب مع اللاعبين غادي يكونوا القرار ديالهم الاول والاخير هو الصعود. غيقول لك لما لا دي مومون اللي ذاك العام كنا نقدروا نصعدوا، هذا العام غادي ننافسوا، وفعلا هما نافسوا في الاول، ولكن سا نوبيش با خصك تعرف شكون هما المنافسين اللي معاك. المنافسين اللي معاك معروفين الفروق، ملي كتقول اولمبيك هذا فريق اللي هو ما نقدرش نقول لك على انه ديال القسم الوطني الثاني، بقدر ما نقول هذا فريق ديال القسم الاول، يعني يلاه النزول ديالو ما كانش، يعني هو المنافس الوحيد اللي كونفيرمي باينه. نحيد اولمبيك خريبكا بالمجهودات ديال لا علاش خصنا نديروا واحد القضيه. اولمبيك خريبكا بالمكتب ديالها وبالنسائل ديالها، لان كنشوف كلها امكانيات فلوس منير. اللاعب الا كان كيتخلص في الوقت ديالو بالصالير ديالو المسائل ديالو عنده فين هذا حافظوا على الاستقرار التقني من ناحيه كركاش. هذه كلها مسائل مزيانه، ولكن اللي كيساعد اكثر منير هو الامكانيات الماديه. الوقت اللي كنوفر لك الفلوس ولا المدرب لا اللاعبين المبيت المسائل كتكون انت صافي بالزمن انك كتلعب الكره نفرض عليك على ان ما نخليش ديك القضيه تخبى ليا في شي بلاصه اللي انا ما باغيهاش. تجي عند المدرب انا حنا كنا غنلعبوا وداروا لينا لا، هذه وحده نحيد انا ونبي خريبكا. تيبقى المنافس اللي كنهضروا عليه دائما هو شباب السوان، اللي تا هو ما لحد الساعه ملي كتهضر مع الرئيس ديالو تيقول لك حنا ما ناويينش. هضرنا مع الحمر ما ناويين ميران وتكرار تيقول لك اودي السي فخر الدين حنا راه حنا لاعبين وهذا. ما تقدرش تعرف شكون هو الفريق الثالث منير اللي غادي نقدروا عليه نقولوا حنا اللي غينافس اولمبيك تشيرا وحتى سميتو خريبكا. الوداد الفاسي، هو الوداد الفاسي هذا ما كاينش هناك استقرار استاذ في النتائج، ما كاينش استقرار منير، ما كاينش هناك استقرار. وانا عندي اليقين الظروف اللي كيعيشها وداد فاس ولا هاد تماره ياك ولا سميتو استاد المغربي مثلا، وحتى استاد المغربي غيقول لك اودي حنا حققنا الصعود، حنا جداد على القسم الثاني وهذا اللي الجزء اللي كنديروا يمكن حنا عا كاستئناس في انتظار هادشي اللي غيقولوا لك هما، ما عمرهم ما يوضحوا لك. واحد ما عارف النيه لداخل اش فوالا ما يمكنش ما نديرش الضغط عليا. انت قلتيها واش انا نوض ونقول احنا عندنا فرقه وحنا خصنا نكونوا لا راه مشيتي فيها. ملي كدير بحال هكاك صافي. اذا هادو هما الفراقين اللي بغيت نهضر لك عليهم في غياب الراك اللي كانت دائما كتشكل سميتو، في غياب الاتحاد البيضاوي على حسب المشاركه ديالو منير اللي كانت العام اللي فات. ما كندويش كان على دابا كندويك على الشخصيه ديال هذا الفريق اللي كنا متبعينه في كوب دافريك في الاول العام. ايوا الاول العام فريق جاي ترونكيل اللي شاف فريق فاز بلقب ديال كاس عرش وشاف المشاركه ديالو تيقول هذا فريق اللي المكتب ديالو والرئيس ديالو ما خصوش ينزل على، حيت الجمهور ديال الحي محمدي ما تنظنش كان غيقبل هذا الشيء اللي واقع دابا فيه الاتحاد. انا كنظن بان عطيتك منير، خلي داك الجمل عطيتك جول يعني ما يقع في القسم الوطني الثاني باستثناء بعض الفروق اللي هي راه نقول لك واحد القضيه كتبحث على المكانه ديالها. ما كرهناش منير كون كان دابا شي مكتب مستقر منير وكان هذا كنت تشوف كوكب. عطيني مثل كوكب نزيدك فريق اخر قنيطره الكاك راه هضرنا على بزاف. الا حسبت لك المنافسين اللي كان خصهم ينافسوا اولمبيك خريبكا خصها تفرح لان هادو تشطنوا مع المشاكل ديالهم. وما نورمالمون اللي غينافس اولمبيك خريبكا في الصعود هو قنيطره بالقاعده الجماهيريه ديالو والتغييرات اللي كانت في الاول العام، ثم فريق الكوك مراكشي اللي هذه 4 سنوات ولا 5 سنوات والجمهور يطالب يعني بالصعود وكيطالب بزاف ديال الحوايج.
فبرنامج المباراه ديال الدوره 23 اللي غتلعب الويكاند الجاي، البدايه نهار الجمعه، اولمبيك خريبكا اتحاد توارقه، هذا لقاء قمه ديال المقدمه ان الاتحاد التوارقه اللي ربح حتى هو غادي يطلع، حتى هو راه تابعهم. كاين واحد القمه اخرى ما بين الفوق والتحت، الوداد الفاسي مع الكوكب المراكشي، فريق يقلب على الفوق وفريق التحت. نهار السبت كاين ستار المغربي مع رجاء بن ملال، وشباب بن قرير مع الكاك، والراك مع شباب اطلس خنيفره، هادو لتحت عاوتاني. ونهار الحد كاين اتحاد الخميسات وداد تماره، فريق في الكوكب الفوق، وفريق اللي وقيل وداد تماره كيلعب اخر الحظوظ ديالو باش يبقى باش غير يبقى حي. ثم شباب السوالم مع الجمعيه السلويه، هذا ماتش. ثم اولمبيك تشيرا والطاس، اولمبيك تشيرا والاتحاد البيضاوي. واش على مشكل دابا الفوق مع التحت. هذا هو العنوان ديال. وقلتي واحد الكلمه منير، دابا ما حدو كيتزادوا الدورات كينقصوا، وما حد الحظوظ ديالك يا اما غادي تزيد ولا غتنقص. تقلال. هذا هو برنامج مباريات الدوره 23 ديال بطوله القسم الثاني. تحيه لمشاهدينا على صفحه الفيسبوك. السي عبد الرحيم بودره، سلام خويا، جاب على بنزرتي اراحه اللاعبين، واخا حنا غادي نتكلموا على السي فوزي البنزرتي. عمر الوالي، فكروني بنسيان رخص الفتح. ها نسيان رخص الفتح ربما لا علاقه له بهذا الشيء ديال نسيان لا تيست، لان هذيك حاله مازال كنتذكر في عام 2001 كانت لعبه على البطوله الرجاء والفتح الرباطي، وكان الفتح الرباطي جاي يلعب مع فريق الاتحاد الرياضي هنا في الدار البيضاء. تما الكاتب الاداري السي الغماري الله يذكره بخير نسى الرخص، وكان ديك الساعه تصريحات، وكان فريق الفتح اللي كان الحكم العشيري، والفريق الفتح بحكم نسيان الرخص يلا كان عنده الحق يدخل 8 لعابه باش يبدا، وما فيهمش حارس مرمى. شكون اللي خدا التوني ديال الحارس ولعب؟ هو امين الديناري، هو اللي كان في البوطو، و8 ديال اللعابه، وبهذوك 8 تطرد البختي وبقاو لاعبين بسبعه، وفريق الاتحاد الرياضي قدر يسجل هدف واحد من ضربه جزاء، والفتح الرباطي سجل تعادل. ريمي الزيتوني هو اللي ماركا ضد المرمى ديالو، وسالت بريمير ميطون بواحد لواحد. عاد التحقوا ديك الساعه فاش جاو الرخاص، عاد التحق الحارس ديك الساعه البوركينابي ذاك حسين ديور وعبد الاله جوهر، عاد دخلوا وما كانش عندهم الحق يديروا تغييرات، وبقات المباراه غدا. عاد فريق الاتحاد الرياضي سجل الهدف الثاني في دوزيام ميطون. هذه هي الواقعه. نسيان الرخاص كان تحمل مسؤوليه هذيك الساعه الكاتب الاداري انا ذاك ديال فريق الفتح الرباطي. هضروا لنا على مجزره الداخله، وهضرنا على الشيء اللي وقع في الداخله، وهضرنا بما توفر من المعطيات. غريب امركم. يونس هديلي، اشرح لنا ما الغريب في امرنا يا سي يونس. بصح والله لا بصح ما كرهناش سي يونس. غريب امركم مزيان يقول لنا يقول لنا الغريب امرنا، يمكن ما فهمتي ما عرفتش لا وعنده الحق. شي حاجه ماشي هذه ما تقبلهاش، ولا شي حاجه ما عجباتوش. رشيد الودادي، كريم بنزيما رجعوا المدرب وسكومو المدن مازال وزاد عليهم حيموت. دابا يجيبهم ديشون. عثمان خالدي، vous pensez pas que autant que médias et journalistes de mettre un peu l'accent sur l'arbitrage africain comme les voisins qui se manifestent de tout et de rien. خويا كان معنا البارح فاش هضرنا، ماشي على البارح ديما، لا هو كيقصد الجيران زعما ما نقدروش عرفت ملي كيبغيو يدوروا. كتقول لي خصها منيره، شوف قبل ما يقول كاع الشيء غير ينطق نعرفوا واش بغا كيقول لك هو زعما الجيران حنا راه داك الشيء اللي قدرنا عليه راه حنا تنقولوه. وهذا واش واحد القضيه شي هاد الجيران يهضروا ونهضروا حنا، هذا مشكل قلتها انا كفخر الدين، هذه مده وباقي الان كنكر. هذا مشكل ديال الكونفدراليه الافريقيه، الرئيس ديال الكونفدراليه الافريقيه ونطق بها وصرح بها، قال لك يجب علينا الضرب بيد من حديد على القضيه ديال الاربيتراج. وهذه ماشي شي حاجه اللي هي منير، راه ماشيش عندنا التلفزيون اليوم باش نتفرجوا في ماتشات ديال كاس افريقيا وشفنا هادشي راه عايشينه. داير هما راه ما كيمشوش لكاس العالم، ما كيمشوش حتى حاجه ما كيمشوا لها. باش ما كيمشوش لهادشي بهذا الشيء لان كاينه مراقبه. واش انت كتقبل بيت واضح العالم كله ما كاينش، شي حوايج اللي هي ما كايناش، وانا نعيط لك راه حتى في كوب دافريك راه بنتي يعزلوهم، راه هاد شويه اسميت حيت هذاك الشيء اللي عطا الله والسوق، وراك شتي واش كيديروا. راه في كوب دافريك كانوا اغلاط يعني. هذا دابا الحمد لله اللي هذا الفار ولا طبقوه، وما حنا راه ديما كنتكلموا على قضيه التحكيم ديما. انس الودادي قال لك السي منير قال بالقشور يكفي غير الحضور للملعب ولا تعتبر منهزما، والتحاليل تعتمد على 15 يوم حسب الدوريه الجديده.
تدخل السلطه في غير محلي لان الفريق ديال الخميسات مكث بمراكش 3 أيام. خويا انا لا يهمني ما قال السي عبد السلام بالقشور، ولكن ما يهمني هو شنو هو اللي نوار سور بلون فوالا اللي مكتوب. اما الا كنا غنخرجوا كل مره شي مسؤول يقول شي حاجه فيجي خص المكتوب يخرج ويلغي ما سبق. فوالا داكشي اللي كاين باش ديك الساعه حنا نعتمدوا عليه. اما راه يقدر دابا اي مسؤول يخرج ويقول لك فوالا راه من حق هذا الفريق يدير ومن حق هذا الفريق يدير، وكتبقى الامور بحال هكا. ليس هكذا تورد الابل. شباب السؤال من ريالي شي فكره وخاص يوسف حسن مرزاق قال لك القانون يذكرني بالمرحوم الاستاذ صالح الشرقي خاصه مع مقطوعه رقصه الاطلس وليس اسود الاطلس. تحيات سي حسن مرزاق. سي منير متى الماتش كاس العرب في ناس محمود بالله شهر 8 نهار 21 شهر 8. تحيه لكم مشاهدينا على صفحه الفيسبوك. ونحروا اول متصل في حلقه اليوم. معنا شكون؟ معنا السي جمال، معنا خالد من مكناس. السي خالد من مكناس مرحبا. السلام عليكم خويا. السلام عليكم. وعليكم السلام سي خالد. نسلم عليك وعلى السيد اللي معك داك الزوين داك اللي شات معايا ايام الكره. انا اقسم بالله شات معايا ايام الكره. لا باقا الكره باقا. لا شوف انا كنت كنمشي للكوري شحال هذه شحال زعما منين فخدين منين فتحيتها منين. اما كنشوف ما كاين لا كره ولا دار كره مع فخدين. لا والله يهديك. والله خويا تقدم عندنا. مرحبا بك. كي داير اخويا؟ لاباس عليك؟ الحمد لله. والله فاقول دابا مع الخدين اليوم والله. مرحبا بك. مرحبا سي خالد. مرحبا بك. تفضل سي خالد. بارك الله. خويا واحد النقطه وانا وقف فيها واحد السيد توفى الله يرحمه اللي ما خداش حقه واللي الله ياخذ الحق اللي كان حدا السبب اللي ما داوش 86 معهم المنتخب. هو عزيز الدايدي المرحوم. والله يرحم عزيز الدايدي. شوف سي عزيز الدايدي نسال الله له الرحمه. يا رب بلا ما تدخل ادعي لي بالرحمه بلا ما تدخل. دابا عرفتي تبارك الله يمتى مات المرحوم مسكين وخونا مات في 93 وصديق ديالنا انت شوف ومشينا لمكناس ويا مات التراب كنا كنلعبوا في الفرقه الواعره اللي كان ديك الساعه تبارك الله ديال مكناس بديدي وبدايدي وواحد عدد كبير بغوينيات وميمي واحد شوف عدد كبير ديال الدراري تبارك الله كانوا فيها الصامبا. الله يرحمه مسكين الله يرحمه. انا بقول لي رسمك اليوم والله. مرحبا بك. شكرا لك. تحيه لك سي خالد. شكرا سي خالد. شكرا لك. الله يرحم سي عزيز. ايوا هذه كلمه مزيانه. في الحقيقه ندعوا للسي نجبدوا لي دابا والسيليكسيونا مسكين راه في دار الحق دابا راه الله. منافسات البطوله الدوره 18 وديما كنستحضر في خير الدين واحد ديال ان المدربين ديال هذا العام لا اللي جاو جداد لا اللي مستقرين ما عندوش الوقت فين يحك راسو كيتسالي دوره كيبدا يفكر في وسط السيمانه. كانت القضيه ديال الاسبوع كانت شويه مسعفه. دابا ما كاينش كتخرج من هنا اللي منتصر منير تيخرج يلاه خصو يمشي يفرح هذاك الليله ولا نهير ويبدا بريباري، واللي منهزم خاصو يعالج الامور ديالو في اقرب وقت ممكن، واللي متعادل كي قلت يا منير ما كاينش تكافؤ. الدفاع الجديدي والمغرب التطواني على الماتش هذا يلاه هضرنا عليه البارح على تطوان. الطريقه اللي ولا كيلعب بها تطوان يقدر يخلق مشكل جديده. الدفاع الجديدي وهو علاش كنقول لك انايا كنقول لك الطريقه اللي ولا كيلعب بها مؤخرا فريق المغرب التطواني بديك الحده والملء ديال وسط الميدان وديك التدخلات اللي عنده واش جديده. الدفاع الحسن الجديدي قادر منير يتخطى ميليو التيران ويتخطى ديك لا ديفونس ويسجل. يعني انا ملي كنتفرج انا في الدفاع الحسن الجديدي منير راه ابار كيلكو جوور اللي هما محسوبين على رؤوس الاصابع اللي يقدروا يديروا لا ديفيرونس ما كاينش بزاف. حتى سير لو بون تنظر بينه وبين شيخه باقي ما لاقيش. تسنى بالاريتي فرق ما بين المغرب التطواني والطريقه اللي غادي بها مع الدريد واللاعبين اللي عنده عكس الدفاع الحسني الجديدي اللي كيقولوا هو بن شيخه انا يلاه كنبغي نفيق نخرج من الكوما كندخل قال لك سميتو مره اخرى باقي ما لاقيش. انا كنضرب انا وبن شيخه عارف بانه تابعوا مشاكل كبيره ماشي مشاكل وانما اعمال باش خصو على الاقل دابا شي دابا جديده. انا كمدرب في جديده البحث دابا اللي كنبحث عليه شنو هو النقاط. كنمشي نشوف النقاط منير وتنعس على الفراق اللي لاصق معاهم كنقول خصني نجر وراك لتحت دابا راك خصك تلصق وصعيب. راك تيك جاي ماتش شو دابا كنغمضوا علينا راه جايين دي ماتش منير اللي غنوليو نضربوا انا وياك على 3 نقاط بحال كتساوي 6. صعيب ماتش تري ديفيسيل بور
الجديده. ناخذ معنا بوشعيب من الوالديه. سي بوشعيب مرحبا. والسلام عليكم. وعليكم السلام سي بوشعيب تفضل. اهلا وسهلا اخي منير اوبري. الله يحفظك الله يحفظك اخويا بوشعيب. عيد مبارك سعيد واهلا وسهلا اسطوره فخر الدين. الله يبارك فيك. كي داير اخويا؟ الله يحفظك ليا. وكاين ما كاينش لي زويتر. زويتر عاصمه المحار. اشنو؟ عاصمه المحار. الوالديه عاصمه المحار. وفينا هو دابا؟ وفينا شكون اللي شاف؟ شكون اللي شافو؟ هي بلا ما نعولوا عليك، هي ما ساكنش في الوالديه واقيلا، ساكن عند والديه. كاين كازا دابا. ياك ما ساكن عند والديه؟ لا في كازا قال لي. لا كاين في كازا. صافي انت في كازا انت عارف عند والديك. والله يحفظك خويا عاد نهضر على البار الماتش ديال العصبه. اييه. وخاص البار يديرونا في الاول، علاش ما يديروش هذا البار من الاول؟ انت كتهضر على الماتشات. راه كانوا نورمالمون رئيس الكونفدراليه الافريقيه الجديد ديال جنوب افريقيا كان قال بعدا على الاقل يبدا في الكارت فينال. ولكن ما شوف ما وفاش بالوعد ديالو، وهذا غلط في حد ذاته. وغلط على الموطور عندنا حنا في الفار، هما ما غاديش يديروا الفار، الفار خصو يدار من الاول. ودابا غتسنتي حنا قلنا لك اش قال رئيس الكونفدراليه الافريقيه، قال لك على الاقل هذا العام يبدا في الكار. دابا هو العام الجاي قال لك اسيدي غيبدا في دور المجموعات. ان شاء الله، ونتمنوا التوفيق للوداد اليوم، والوداد راه غادي في الطريق صحيح ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله. واليوم مربوح ان شاء الله. ان شاء الله. الله يحفظك السي بوشعيب. الله يبارك فيك السي بوشعيب. الله يحفظك. تحيه للاسطوره. الله يبارك فيك بارك الله فيك السي بوشعيب. ديما كنشوفوا واحد القهوه. فين؟ في المعارف في رنزان. اييه ضروري. اييه كنشوفك. الله يكثر خير. الله يحفظك اخويا. شكرا بوشعيب. عزيز السهلي قال لك تحيه لخويا فخر الدين. خويا منير بالمناسبه المقابله المقبله للوداد سيلعب الكرتي بدون راس. الله يا ودي اش بغيتي عنده. اش بغيتي عنده. عبد العبد نهار الحد كانت شاعله في الاذاعات الاسبانيه خصوصا الشوط الثاني والمباريات اللي لعبت في نفس التوقيت نهار السبت. قال لك كادينا كوبي. الله الله. انس خويا هاد الهضره ديال مول العصبه وداك الشيء. لا بارك الله يرضي عليكم. مال مع الرجاء سؤال لابد من الاجابه عليه. شنو هو هذا؟ ما عرفتش. تحيه لخويا فخر الدين. لا راه غادي مازال غنجي نتكلم على ديك القضيه وتكلمنا عليها البارح ما كاين مشكل. غير هو شوف الاصدقاء الرجاويين ما يتقلقوش. دابا حنا كنهضروا على دوريه ديال الجامعه انطلاقا من دوريه مالي كتاخذ المعطيات صافي هادشي اللي كاين. ملي غيتلعب الماتش اليوم ديال الكوكب واتحاد الخميسات من حق فريق الرجاء يطلب التاجيل حتى هو ديال المباراه المولوديه. صافي من حقه حتى هو يطلب ويقول لك بغينا ناجلوا نظرا لان اللعابه الدراري في الحجر الصحي. ولكن ملي كل شيء كيخرج على ما هو مكتوب في نوار سور بلون صافي تما كيتفتح الباب واي واحد مسلكه شي حاجه راه غادي يديرها. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. عيد مبارك سعيد. الله يحفظك السي ابراهيم ومرير. السي ربيع مصطفى يلاه جاوبت على نفس السؤال علاش الرجاء ما يتاجلش لها الماتش ديال وجده مع الحجر اللي دايرين خصوصا ان الوداد عندها جوج ماتشات مؤجلين. تاجيل المباريات ديال الوداد تم لانه الفاصل الزمني بين مباراه خارج المغرب نفس النقطه اللي كان استند عليها فريق الرجاء باش يطلب تاجيل المباراه ديال الدفاع الجديد العام اللي فات 72 ساعه لانه كان خارج المغرب وربح القضيه ديالو. هو كان عارف انه كان رابحها قانونيا لان كاينه في نظام المنافسه. دونك تا نظام المنافسه ملي كاين قانون اللي بغى يطلب التاجيل وكيحترم هذاك يطلب التاجيل ويتاجل ليه الماتش صافي. هذا الشيء اللي كاين بخصوص فريق الرجاء تابعا لديك الدوريه ديال الجامعه راه ماشي من حقه يطلب التاجيل. ولكن دابا ملي غادي تلعب المباراه ديال اليوم او ستعاد البرمجه ديال الكوكب واتحاد الخميسات من حق الفريق انه يطلب التاجيل ديال المباراه. كتسمع شدا اف ام. او معنا مستمعينا الكرام انتم دائما في الاستماع على برنامج البطوله على شدا اف ام. بعد قليل غنتكلموا على مباراه الوداد واولمبيك اسفي ثم نافذ على المنتخبات الوطنيه والتنقيب على لاعبي المنتخبات الوطنيه. في الاستماع على برنامج البطوله على شدا اف ام. تحيه لكم مستمعينا الكرام وتحيه لمشاهدينا على صفحه الفيسبوك. غنحاول نوضح عاوتاني. السي عصام قال لك السي منير الوداد جات من جنوب افريقيا ولعبت مع واد زم واش حنا نبقاو نديروا الخواطر. الوداد ملي جات من جنوب افريقيا ولعبت مع واد زم ما فرض عليها حتى شي واحد تجي تلعب. كانت حتى هي تقدر تطلب التاجيل. قلنا بان الوداد هي بغات تلعب. هما اللي بغاو يلعبوا الماتش ديالهم.
ما احتجوش كاع. يعني كون طلبتي التاجيل السي عصام لانه كنا هضرنا على الوداد كان بحكم قوه القانون. يمكن عصام ما تصنتش لينا في الوقت اللي كان جا داك، كنا قلناها بين الوداد ما طلباتش غير باش ما نبقاوش ناخذوا كل طرف ديال انت مثلا طلبتي التاجيل نقول لك علاش انا راه جيت، ما فرض عليك حتى شي واحد انك تجي وتلعب، في حين ان فريق اخر اللي لعب ولا ما لعبش ما فرض عليه حتى شي واحد عاوتاني اللي عنده شي حق يمشي يطلبه. الوداد واولمبيك اسيو، حنا مازال كنتكلموا على فريق الوداد. هنا كاين واحد جوج ديال عاوتاني جوج ديال التصاورات. الوداد واولمبيك اسيو. الوداد بالتشامبيونز ليغ والماتش ديال الجزائر وغادي يرجع عاوتاني غيلعب البطوله مع اولمبيك اسفي اللي غادي مع تيسير الله كل مره وكيعطيك وجه. اش بان لك انت في هذه المباراه هذه؟ مباراه مزيانه بالنسبه لي، غير هو اللي دابا اللي التساؤلات اللي كاينه عند الجمهور دابا ديال فريق الوداد هو اللاعبين اللي غادي يعتمد عليهم البزرتي اليوم في هذه المباراه هذه. هذا هو اللي السؤال المطروح. السؤال المطروح اليوم هو كيف سوف يعني يدخل البزرتي لهذه المباراه، واش غيتم ارتياح واحد 4 ولا 5 لاعبين؟ ما تنساش بان فريق الوداد راك لاعب على البطوله. حيت حنا ملي كنتكلموا على فريق الوداد الناس راه غالطين، كيجي تيقول لك نلعبوا بالبي ولا ما غنلعبوش. هادشي راه ما كاينش في كره القدم، حيت شي لا ليست اللي استدعات. لا عرفت منير، حيت الفريق شوف منير، الفريق اللي هو كيلعب على الواجهات هو هذا الفريق اللي كيلعب على الواجهات، ما عندوش هذه المباراه مغايره على المباراه الاخرى. جميع المباريات تتشابه. هذه المباراه كتزيد على المباراه ديال الجزائر، هذه مباراه داخله دخلتي البطوله، يعني الانتصار ديالها 3 نقاط مهمين بالنسبه لفريق الوداد. تمشي تفكر في الروتور ديال وكتفكر في الروتور ديال لا سي كوم سا. حيت حنا الا بغينا نديروا مقارنه ونقولوا بان حنا فرقه اللي كتلعب على الالقاب وكتلعب على هذا ما كيسمحش لك على انك يكون عندك شي غلط. اليوم اللي غادي يكون هو الاختيارات ديال بنزرتي، واش غيتم ارتياح ولا بالك انت حسب القراءه ديالك؟ لا نقدر ما يريح حتى واحد. نقدر نقول لا، يقدر بحال دابا نقول يعني تشوف شي جوج على الاقل، ماشي غادي يكونوا كاع ما كاينينش، تقدر سير لو بون دو توش، ممكن غيلعبوا في بلاصتهم شي جوج في اطار ديك 17 لاعب. شوف على الاقل كي كنقول لك انا ما نسمعش تدوير، ما نسمع لانه بحال كتقول واحد لاعبين اخرين اللي ما لعبوش في المباراه ديال الجزائر ولا يلاه كانوا دخلوا ولا هذا، وما اللي تقدر تشوفهم. كيبقى الخيارات ديال البنزرتي هي اللي غتكون عنده اليوم. الناس كتسول على حيمود. انا بالنسبه لي عاوتاني هذا الاختيار ما فهمتش انا، لانه هذا الوليد كنا كنشوفوه دائما داخل رومبلاسون. انا جاتني عاديه، ما كانش خايب. لا شوف انا واحد القضيه انا كنقول لهاد الناس ما كاين مشكل الا كانت في نطاق واحد المباراه ولا شي حاجه ما نديروش الضغط لا على الفرقه لا على المدرب لا على حيمود اللاعب لا على حيمود انا قلتها لكم ذاك النهار وزات نقولها. هاد الوليد كيتعتبر يلاه خرج سميتو، وهذا الشيء راه دزنا منه حنا. هذا خصو يلعب ويريحو ثاني ويدخل عاوتاني. شوف راه واحد الوقيته اللي كانت الوداد فيها بحال هكا، ما تنساش بان لاعب كيلعب مع هذا وما كيلعبش الوداد. حنا كنا كنشوفوا بحال بودرباله كان واحد الوقيته المكانه ديالو ما كاينش في الوداد ولاعب في الفريق الوطني كتلقى بلاصتك وفي الوداد كتعذب. بغينا نوصلوا حنا لهذه القضيه هذه على انه ماشي غادي غير 1 2 3 راك تيتولار. انا بالنسبه لي حيمودوي بون جوور هذا غادي يشتغل، غير هو ما خصوش يطيح في هذا الفخ ويسمع حيمود ما علاش وهذا. لا بالعكس نزيد نخدم. ولا كان في لونطريمون نهار الا غيلعبوا اليوم 3 غدا كان في لونطريمون حيمود انا الاول خصني نكون، انا الاول نجيب الصاك ديالي وندخل ونسلم على المدرب ونجي ضاحك وناشط وما عندي حتى شي مشكل. انني الله تنقلب على المكانه ديالي. فكرتيني بواحد اللاعب فخر الدين طارق السكيتيوي في البدايات ديالو في 96. كان ديك الساعه شكون اللي لونصا في ليكيب بريمير الماس الحاج عبد الرحمن سليماني مسكين اللي دار كرون ماتش والله ما عقلت مع من السمانه الجايه ما تكونفوكاش كاع. سولوا علاش قال لهم باش نحميه. بيان سور من بعد حيت انا الا جيت انا دابا كفخر الدين وندخل انا للراديو دابا ونبدا نهضر على حيمود وندير هضرت معك ذاك النهار على حيمود، هضرت معك على سميتو ايت علال تيك هادو دراري اتونسيون، ولكن راه باقي ما كاين والو، راه غير بدايه.
وباقي بدايه وماشي حتى بدايه ومازال باقي، راه المشوار طويل، راه كاين اللي كيغلط. دابا حنا عندنا واحد المشكله، نص ميطه زائد نص ميطه، شعارات وشي تعابير كتقرا وداك الشيء كتقول شكون هو اول خطا في التمرير. لا ماشي هكاك، كيولي هذا اللعاب كتعطاه مسكين كيكبر قبل الوقت، وبان وراه هذا لا راه باقي في البدايه ديالو. انا اللي كنطلب هو هذا الوليد ما عندولاش غادي، فهمتي يا منير، يدخل الحمد لله يتريني ويضحك مع راسو، باقي صغير. قال لي البنزرتي السمانه الجايه ادخل عاوتاني، ندخل عطاني نص ساعه ندير بحال اللي كندير ديما، نعطي باس نسجل ونبقى انا لاعب. هادشي اللي كاين. اسف يا منير بلاتي نجاوب الله يحفظك السيمو العزيز. اتحداك خويا، بدا ما تحداني من تحداك، صيفط لي داك الشيء اللي غتصيفط الراي ديالك وغنقراه. اتحداك منير تقول ان الجامعه سمحت باعاده مباراه الكوكب والخميسات لانها توصلت باصداء تشير ان الرجاء يسير نحو طلب تاجيل مباراته مع وجده. انا تحديتيني هنا. الجامعه سمحت باعاده مباراه الكوكب والخميسات لانها توصلت باصداء تشير ان الرجاء يسير نحو طلب تاجيل المباراه مع المولوديه. صافي. عطي غير شي حاجه اللي ايوا ما عندك ما دير، ما عندك ما دير، لا هادشي ما فيش، ما عندك ما دير. غير شوف الضوء احمر. خصك تعرف واحد القضيه، قانون كاين قانون كتخرجوا الجامعه ياك، وكاين مسائل اللي كتوقع عند الانديه، راه انت ما كتروبورتيش، كتخبي. عاد صمت يا منير، شتي انت هنايا انت راه ما كتاجلش، وهذا الوليد حتى هو اللي كتب راه ما عنده ما غيأجل، راه حتى واحد فينا ما كيقدر يدير شي حاجه، راه اللي مسؤول الاول والاخير هو الجامعه بالقانون ديالها بكل شيء. ثم شكون هما الناس الثانيين اللي داخلين الطرف؟ شكون هو الطرف؟ هما الفروق، ماشي بجوج، ما نبقاش نهضروا على جوج. فرق المغرب ما فيهش جوج فراقي، المغرب فيه لا فرقه المتنافسين. لا ما ندويش على المتنافسين، انا تاع المتنافس ما نقولهاش، كل شيء متنافس. انا نبغي ندوي منير، ندوي على عامه. لا قلتي الطرف الجامعه، كنهضر على الرجاء المولوديه، الطرفين هما الرجاء والمولوديه. المولوديه الرجاء اللي بغى، انا كنهضر على 16 فرقه اللي عندنا في البطوله الوطنيه. اذا كان عندهم شي مشكله منير وعندهم تاجيل كيهمهم الامر بجوج اللي لاعبين صافي. هادشي اللي كاين. ما انت شي انت ولا انا ولا هو ولا نامبورت كي ما تقدر. لا غير الواجب علينا كتعطي غير المعلومه شنو كيقول فيها. باش نرجعوا معنا الماتش ديالنا منير، كنقول نحروا معنا السي العربي من بوجدور. مرحبا السي العربي من بوجدور. مرحبا السي العربي. تحيه مسائيه استاذ منير، وتحيه مسائيه وتوحشنا بزاف صديقنا والصديقات. تحيه لك السي العربي. عيدكم مبارك سعيد وخير شويه. مرحبا الله يجعل ايام كلها اعياد. مرحبا الله يبارك فيكم وكل عام وانتم بخير. عندي واحد النقيطه استاذ منير. مرحبا تفضل. النقطه الاولى هو اننا نتمناو ان الاعلام المغربي انه ما نقولوش يدير بحالهم، ولكن يستمد شويه كما تنقولوا اللاعبين ديالنا يتعلموا شويه من التوانسه والمصريين. فبغينا الاعلام ديالنا حتى حنا ياخذ شويه من ذاك الخبز ديالهم، ويمارس ذاك الضغط الرهيب على الاتحاد الافريقي وعلى لجنه الحكام، ويتناول مواضيع ولو بعيده من كتعيين قاسمه مثلا للترجي وبزاف، وان هذا ماشي محط صدفه. نتمناو ان الاعلام ديالنا يعاون، يعني مادام شفنا الفرق الرجاء والوداد داروا بلاغات في هذا الاتجاه، نتمناو ان الاعلام ديالنا انه يكون واحد ورقه ضغط عاليه على الاتحاد الافريقي. هذه النقطه الاولى. النقطه الثانيه ان المشكل ليست في الرجاء وليست في الكوكب ولا في المولوديه. مشكلتنا يا استاذي الكريم والاستاذ فخر الدين انها مشاكل اجهزه. الاجهزه ديالنا ضعيفه جدا، وهي اللي فيها الخبط راه لا يتجلى في المسيرين اكثر من انه يتجلى في المسيرين ديالنا. انا ما نشوف ما نتهمهمش انا بالخبث العربي، غنقول الاجهزه هشه. لان هشه نعم ما كتاخذش القرار وتدافع عليه. شنو خلاني نقول انا الخبث؟ لان التعامل باش تعاملنا مع مباراه الرجاء والجديده هذا ماشي تيبين غير الهش، هنا اشياء اخرى. معنا الموضوع كان ساهل بزاف وجات وقت كورونا اللي عندك الوقت الكامل ديالك، وشفنا امثله في الصبليون وفي مصر ما تعداش 24 ساعه. ما عليناش. بينما احنا واحد يعني هنا انا ما تلومش انا الرجاء الدافع وما تلومش حتى شي واحد، يعني بكثر ما تلوموا الجامعه والعصبه ديالنا. هذه النقطه الثانيه. وتنتمناو يكون العدل، يعني شفنا الوداد لعبت، شفنا الكوكب الماتش ديال الاتحاد البيضاوي مع الكوكب. نتمنى ان الخواطر راه هي اللي تخسر الخاطر. باقي شي نقطه السي العربي؟ نقطه بسرعه بغيت ناخذ راي فخر الدين فيها، وهو اننا شفنا الميركاتو ديال الوداد البيضاوي الكل تيقول ان الوداد تملك جوج فراقي وكذا.
واش ما تيشوفش معايا فخر الدين دابا انه كرسي الاحتياط ديال الوداد ضعيف؟ لا شوف احيانا تيكون الماتش ملعوب تبدا تسول شكون اللي غادي يدخل يقلب لك الماتش. السي العربي لا سيما نعم. هو باش ما نخليك انا عارفك بغيتي تقول القصد ديالك اللي بغيت تتكلم عليه يمكن نتكلم عليه منير اكثر من مره، لا انا ولا منير، وكنا كنعرفوا بانه التشكيله ديال البنزرتي محصوره فوق واحد 16 17 ما كايناش. لا غير من ناحيه اللاعبين اللي كيدور بهم هو اللي كيلعبوا لحد الساعه راك شتيهم انت، راه الا حسبتيهم معايا الا خديتي واحد القلم او ورقه ودينا كنكتبوا 16 17 معروفين اللاعبين اللي كيدور حتى دابا في غياب انت كي قلتي انت واحد العدد كبير من اللاعبين واحد ما معنى غياب دابا اول في الميركاتو شفنا الشراشم، شفنا المدان، شفنا سكوما، واحد عدد كبير ديال اللاعبين كياني اليوم بالشاوي صرغات. استسمح لي شوف انا استسمح لانه شي وحدين اللي كانوا مطالبين على انهم الجمهور الودادي كيتمنى اننا نشوفهم. دابا حنا في غياب هاد اللاعبين كاملين اللي تكلمتي عليهم انت اللي قلتي الميركاتوي، فبنزرتي كيدور بهاد 17 اللي هضرتي عليها انت تقريبا، اللي ما كتشوفها سير اللي اما اللي داخلين ولا سير لو بون دو توش، ما بين كدور ما بين مسوفه ونجم، ما بين هو التحيمود اللي كان بعض المرات كيدخل هو ما كاينش، ما بين اوك اللي رجع من لا بليسير ديالو. هذا ميليو تيران ديرنييرمون راك شتي نتايا الدخول ديال كركاش، قلنا واقيلا كركاش غادي يكون من اللاعبين اللي جاهزين على انهم ياخذوا تا هما المكانه ديالهم داكشي. ها هو شتي تا هو ما كاينش، المدن بعد العقوبه ديالو والتوقيف ديالو تا هو ما كاينش. سكوما ما بغيتش نبقى نهضر عليه لانه شاك فوا تبقى تقول لا بليسير سي با لا بليسير. انا ما بغيتش ندخل في هذا الشيء لان انا عقليه ديالي بروفيسيونيل، خصني نامن بشي حاجه موجوده، انا اعطيني الموجود. يعني انا كرسي الاحتياط ديال الوداد ضعفوا المدرب الا بغينا نقولوا بهذا المصطلح. ودابا عندي ختاما السي العربي. نعم خويا. نعم ختاما بسرعه بغيت نرسل التعازي ديالي لخونا العزيز دوزير رحمه الله يرحمه مسكين الله يرحمه. طلب الفخر الدين في الختام الا كان ممكن. فخر الدين ما عمرني سمعتناك غنيتي شي اغنيه ديال الوداد اللي تغني لينا في نهايه البرنامج. اش قلتي دابا السي فخر الدين ياك؟ السي فخر الدين ايوا قبيله انت غادي مزيان خو لك شي حاجه شربتيها السي العربي ياك ما كاين الصاد في قلميم ولا ما عرفت بوجدور. تبارك الله عليك. شكرا سي العربي. تبارك الله عليك خويا. الله يحفظك السي العربي، تحياتي لك. باقي شي تدخل على الوداد ولا ندوزو الاولمبيك اسفي؟ هو ملي كتهضر على الوداد راه ميم طون حنا في اولمبيك اسفي منير، حنا راه خارجين اولمبيك اسفي منير. نشوفوا كيفاش العمل اللي قام به دابا شيبه يعني في غياب. الميساج زوين شنو قال لك هل اصبح هذا البرنامج يحدو حدوى بعض الاذاعات ويعمل على التعتيم وعدم قول الحقيقه لما يكون فريق عضو جامعي طرفا في نزاع ما، الكوكب والخميسات نموذجا. هذا ادم العروسي ما عرفت فين كان هذا والله. ايوا ما سمعناش كنتكلموا درنا قيامه حنا على هذا الماتش هذا. وهذا انا غنسولو هل يحدو ادم العروسي حدوى بعض المستمعين الاخرين الذين يكتبون بدون يسمعون دون ان يسمعوا؟ تفضل ويجب على من يذهبوا ان ياكلون. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الوداد قلت لك اسف يا منير، ما تنساش بأنه كاين حضور ديال واحد المدرب اللي هو شيبة الفوق ولا لتحت. بالنسبة لي أنا لحد الساعة غنقولها دائما ديما ملي كتشوف بن عمر كاينة بن عمر سي با نامبورت كي، راه دوز فيه مع المنتخب يعني بحال كاين شيبه في لو بونتوش وحتى بن عمر تبارك الله راه ماشي شي واحد اللي كيخرج بزاف، راك شتي ما كيبانش هذا، ولكن راه خدام تبارك الله، وهذا كنعرفوا انا شخصيا. لهذا نقدر نقول لك بان المباراه اليوم واكثر من مره اسفي جات هنا للدار البيضاء ودارت مباريات مزيانين. كاين الحافز اليوم، الحافز منير اللي غادي يكون، وهو مباراة بالنسبة للاسفي غادي يجيو للكومبلكس من اجل تقديم مباراة تليق يعني بالمستوى ديال هذا، وحتى ظهور اللاعبين. يمكن تشوف شي لاعبين اخرين تعزلوا من طرف شيبة، اللاعبين كيبغيو يبينوا كيف كنقولوا للمدرب. مباراة صراحة لن تكون سهلة بالنسبة للأولمبيك اسفي ولا الوداد، لأن الوداد مطالب فيها بأنه تحقيق 3 ديال النقاط. هذه شكون اللي خصو النقاط بزاف؟ هو أنا بالنسبة لي الوداد أكثر، لأنه قد ما جمع نقاط قد ما كيزيد يمشي يلعب مباريات ديالو هو مرتاح.
اولمبيك اسفي ميليو طابلو. لا انا ماشي على هكاك اسفي هي غادي تبغي، انا كنهضر دابا على كاين شكون عنده الضرر الا ما خداش 3 نقاط بزاف اكثر هو الوداد. لان علاش؟ لانك ديما عندك انت متابع، انت كتعرف انت دابا مطالب ومتابع بالانديه اخرى اللي جايه من موراك. وحتى دابا انت داك الشيء اللي لاعب عليه كيفرض على انك قد ما خبيتي في الصنيدقه ديالك دوك 3 نقاط قد ما غادي ينفعوك. كتمشي تلعب كاس افريقيا وانا مرتاح ديجا عندي فيكتوار، عكس ما انت كتمشي تلعب كاس افريقيا ولا كاس العرش وهذا وانت ما عندكش سميتو لي بوان. فمباراه اليوم الدفاع الحسن الجدي المغرب التطواني 7:15 و9:30 مباراه الوداد الرياضي وفريق اولمبيك اسفي. كنت بغيت نهضر على تعيينات الحكام ولكن ما كاينلاش تعيينات الحكام، خرجوا حتى اليوم مع شي تقريبا شي 2. ما بقاش انا بعد تعيينات الحكام منير والله ما بقى عندي كنقول المشكل ديما مون اللي كاين المساعده ديال الفار اللي غيتخلف التعيينات اصاحبي. جو سي راه عرفتك هضرتي على التعيينات. نعرفوا التعيينات تعرف التعيينات. انا كنقول لك انا واحد وقيته التعيينات كتخلق لي مشكل. انا بالنسبه لي دابا حاليا وليت حط انا الحكم حطوا طرف وحط الفار طرف. انا يعني حكم في حكم. انا واحد وقيته كثير تقدر تقول لي ما رايك في الحكم الفلاني دابا ما رايك في الحكام الفلانيين ونجاوبك دابا اليوم منير الحكم ولا طرف الفار طرف وهذاك الفار اللي كنتكلم عليه راه حكم. شكون هما اللي مسؤولين عليه؟ حكم. هما الناس اللي الله يرضي عليك حكم. جوج ديال الحكام ياك حكم ومساعد ديالو صافي. اذا انا بالنسبه لي الخيارات اللي خصها تكون هي الدقه، ما يبقاش يكون تاخير. اللقطات شوف كاينه ما كايناش راه ما فيهاش بزاف ديال. ويتواصل غياب ياسين بوسليم لاسباب لا يعلمها الا الله سبحانه وتعالى. غادي ندخلوا للمنتخبات الوطنيه من بعد التعيينات ديال فتحي جمال في القطب ديال المنتخبات من قل من 13 حتى لقل من 19 والحسين عموته الاولمبي والمنتخب المحلي. في انتظار نتعرفوا على البرنامج ديال الحسين عموته في افق كاس العرب وداك الشيء. فالقطب الاخر نظمت واحد العمليه ديال التنقيب على اللاعبين. مؤخرا كان الاعلان على واحد التربص ديال اللاعبين 2002-2003 في غياب زكريا عبوب. ما عرفتش التربص كيفاش كان، وثم ان المنتخب مقبل على الكاس العربيه اللي غتكون في مصر. مؤخرا في الاسبوع الماضي دارت عمليه تنقيب على اللاعبين مواليد 2006 2007 2008 لتشكيل المنتخب ديال يو 15 والمنتخب ديال يو 13 ديال اقل من 13 سنه. هذه العمليه تمات بمشاركه جميع العصاب ودارت في 4 المناطق في المغرب. كاين في 4 ديال البلايص، يعني كل بلاصه جاو لها 3 ديال العصاب بالمنتخبات ديالهم باستثناء العيون اللي لعبوا فيها 4 ديال العصاب اللي هي العيون الساقيه الحمراء قول مودنون والدخله والذهب وسوس مسا. هادو حضروا العيون ايام 16 17 18 19 لعبوا مباريات بيناتهم لتشكيل ولاختيار اللاعبين. بالنسبه للعصبه ديال الدار البيضاء ثم الشاويه وبني ملا الخنيفره لعبوا في المحمديه. الغرب والشرق وفاس مكناس لعبوا في بوزنيقه، وطنجه تطوان الحسيمه ومراكش اسفي وضرعه فيلال لعبوا في بن سليمان. فهادو هما المباريات اللي تلعبوا. اللي كاين هو انه داروا كل عصبه كيلعب المنتخب ديالها كيلعب مع منتخب ديال العصبه بمعدل ا بي سي، يعني 3 جوج مباريات كنلعب معك وكتلعب مع الاخر تلعب مع الاخر، وبناء عليه تم مجموعه الاختيارات. انا عندي بزاف ديال الملاحظات في هذا الشيء اللي دار فخر الدين. الملاحظه الاولى ملي كنسميوها اوبيراسيون، بمعنى اوبيراسيون خصها تكون شي حاجه اللي فعاله لشي حاجه جايه لقدام عمليه. انا بالنسبه لي هذه دارت وما كنظنش تكون عندها شي فائده انطلاقا من هذه النقاط اللي غنقولوا نقدر نكون غلط. عمليه جمع اللاعبين واختيارهم في العصاب، يعني كيفاش تشكلات المنتخبات ديال العصاب، مع العلم ان الناس شي الله يجازيهم بخير قال لك راه كاين شي الناس ديال العصاب اللي ما عارفين كاع السميات ديال اللعابه اللي معاهم، بمعنى في وقت وجيز جمعوا اللعابه نهار واحد باش تجي تختار. صعيبه لذلك انا انت دزتي في هذا شتا بيان سور. هضر لي شويه على لا هو القضيه منير. انا اللي كيفاجئني وهو دار تغيير من اجل ماذا؟ انت لما جيتي وخديتي قرار باش تغير، هذا اللي خدا قرار ما عرفتش شكون انايا تغير. ما انا ما الرئيس باقي الان كنتسائل لو كتجي وكنشوف انا وهذا الشيء اللي كتهضر عليه منير درناه وحنا بواحد الطريقه سلسه، يعني ما كانش في عدد. كنمشيو وكنحضروا ما خلينا هنا التيرانات، هنا جيت حي محمدي، ما خلينا التيران ليطوال، ما خلينا واتزم هذا والدراري داك الشيء ماشي حتى بالقانون كتفرج ماشي حتى كثرت الفرقي، غير كي كتقول المنتخبات اللي هي متشكله من
من العصاب اللي هي قريبه، وكان داك الشيء مزيان. ولا دوك كنطلبوا من الناس اللي كيجيبوا كيعيطوا على اللاعبين، وكنشوفوا داير داك الشيء عدد كبير منهم اللي كانوا عند لاركات وعند زكريا عبوب في لي يو 15 اللي دازت ولا يو 17 كنا جينا تما لقيناهم هذوك. راه جمال فتحي جمال عارف هذه القضيه، كانوا مسجلين وسميتو وبالتنقيط. انا اليوم اللي كنتفاجئ به هو ملي كتشوف هذه العمليه اللي دارت في واحد لاس دو طون اللي هو قليل ضيق بزاف، كثرت اللاعبين، خصك الا بغيتي تشوف شحال من واحد ما يمكنش تنجح، يعني ما غاتحش لك الفرصه تختار لي ميور. غير لي ميور منير. انا ذاك النهار بقوه الضغط تخلعت منك. انا كنلعب الكره، انا باقي صغير، وهذا يقدر يتصل بك شي واحد يقولها لك، انا باقي صغير. قالوا لي بارون الله يرضي عليك، بلا ما يقولوا لي بارون هادشي عشناه. كتمشي كنشوف الاساتذه قدامي ونشوف هذا ما غاديش تقلب عليا الجو. انا راه كنت كنلعب مع فرقتي كنطيح 5 6 كنقلبهم. نمشي معك في باقي حاجه اخرى اللي بغيت تقول انت واللي قلناها حنا تنقولوها ويمكن انت اللي غتجي لها، وهو ان هاد الاختيارات كاملين بدون مدربين ديال المنتخبات. بمعنى لمن غتختار. ودابا انا هو فخر الدين، ماشي انا كاع نقولوا شي واحد غادي يجي غدا مدرب. واش انت اللي تعطيني دوك اللعابه ولا انا اللي خصني نهزلهم؟ يعني على الاقل خصك تكون حاضر. خصني نحضر نشوف. هذه نقطه باقي ما كاينينش. حاجه اخرى، كل فريق عصبه جاب ما بين 22 24 لاعب. ما عنديش تاكيد، ولكن اللائحه ديال كل فريق عصبه 22 لاعب 24. كل فريق غادي يلعب ضد جوج العصاب، يعني غتلعب 2 ماتش فيهم 35 دقيقه في كل شوط، بمعنى 4 الاشواط ديال 35 بالنسبه ل 22 لاعب. واش كافيه؟ ما كافياش. انا ما كرهتش اسبوع وتبقى تشوفهم اسبوع منير. اسبوع دي مومون اللي كاينين حتى ما بغيتيش يباتوا في معموره نبيتهم في مولاي رشيد، لانه كتوفر على مسائل. والله يا ديك البنيه التحتيه لاش بغينا. لا الا كان ما كاينش فين يجلسوا تما ولا شي حاجه، اسبوع قاد يدخلوا نهار الحد مع الليل، ومن بعد يجيبوا حويجاتهم وداك الشيء ودار لهم هادشي اللي كتقول انت حتى اليوم السبت ولا الاحد، وتبقاو تحت الانظار ديال المنتخبات رحمك الله. الحمد لله. حاجه اخرى، اغلبيه اللعابه واحد 80% من هاد اللعابه اللي شملتهم العمليه ديال التنقيب ديجا كانوا تختاروا في المنتخبات. ما خصهمش يجيو، خص تقلب على حاجه اخرى. خصهم يكونوا هادو، ولا كتقول ابار. هذا معروف. هذه وقعات. انا شفت مع جمال ومع الدراري كيقول لك هذا شفتو في واحد البلاصه هنا ولا هذا، اجي انت بقى هنا ابار حتى تجي من بعد وكتقدر ديرو مع واحد لا سيليكسيون اللي كتشوف. غير هو اصعب ما كاين هو هذا التنقيب على هذه الفئات هذه. ورا نجيك واحد الحاجه اخرى. صعيبه منير. انت دزتي في التنقيب على مستوى العصاب. واش الدور ديال العصاب ولي ديريكسيون تكنيك ديال العصاب، الادارات التقنيه الجهويه، واش الدور ديالها فاش تمشي تنقب، تمشي بحال مثلا عصبه الغرب، واش الدور ديالي انا كعصبه نمشي نقلب في لي فار وفي الفتح وفي الكاك لا بالعكس، هذا خصك تخرج ولا خصني نهبط السوق الاربعه تما فينا منير في كاينين اللعابه هما هادو راه باينين كي كنقولوا حنا. منتخبات العصاب مقتصره على شوف منير، نهار اللي مشينا للجهه ديال الخريبكا وبدينا كنشوف جلسنا مع الدراري كنهضروا معاهم لي زونكادرور ديالهم، وحتى في واتزم وداك الشيء كيعاودوا لنا شي دراري من بعض المناطق هذوك اللي كيهضر معاك تيقول لك هذا الوليد كيجينا من واحد المنطقه فلان الفلانيه، قال لك كنلقى صعوبه معاه بعض المرات ما تيلقاش مسكين حتى فاش يجي، الا ما تعاونتيش معاه انت كمؤطر مع باه وما درتيش ما يقدرش يجيك، ما عندوش الامكانيات باش راه هادشي كله داخل فاش، حيت هو الوداد والرجاء ولي فار ولا هاد الفرق اللي حدا قراب لك هذوك غنخليهم، هذيك بحال قلتي مرايه. كاين بعض الانديه اللي كانوا لاعبين ديالهم ممثلين في هذا العصاب صيفطوا دي زونكادرور ديالهم للمناطق كلهم يا اما باش يشوفوا اللعابه ديالهم وباش يشوفوا لعابه اخرين اللي يقدروا يجيبوهم للفرق ديالهم. هادو مزيان برافو. السؤال اكثر من هذا باقي لي اقل من دقيقه. فهمت في غياب التعيينات فخر الدين، في غياب التعيينات ديال المنتخبات الوطنيه، فتحي جمال ونور الدين نيبت هما اللي غادي يقودوا المنتخب الوطني ديال اقل من 20 سنه في كاس العرب في مصر. ايوا هما على الاول قال بانه جمال هو المدير، هو اللي غيختار المدربين، ولا يختار المدربين، دابا هو المدرب. ما انا ما كان فهمتي يا منير، اي حاجه تقدر تجي دابا تقولها لي غدا انا قابلها منك. ويلي بيان سور. وهاد المره بلا ما نسولك انا كاع. لا حيت علاش نقبلها منك، لانه ما كتجيني قلت لك ذاك النهار ما كتجيكش غريبه، ما كتجينيش غريبه، تجيني غريبه عند الناس اللي هما بصح فيهم سميتو. اما حنا هنا تالمو تعودتي تبقى تسمع، ما كان انا الله يسمح لي كنقول غنجي عند منير اليوم من غير داكشي اللي سمعت انا واللي قريت واللي الاصداء،
تنقول يقدر منير يفاجئني بشي خبر اللي شافوه هو في الفجار ولا فهمتي شي حاجه اللي كتخرج لك من هو الجمال ولا غير. شكرا بخير نتلاقاو غدا ان شاء الله. للحديث بقيه، مازال للحديث بقيه منير، مازال ان شاء الله. شكرا مستمعينا الكرام، وانتم دائما اوفياء لبرامج شادى FM. الى اللقاء.